السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شبابنا الأعزاء، اليوم عالشط ورمضان كريم عليكم. اليوم أول رمضان، إن شاء الله بالبركة، وإن شاء الله يلم علينا بالصحة والعافية بحق محمد وآل محمد. اليوم عالشط أني رايح، تعرفون انتم بعد موسم الحساسين، وناويين إن شاء الله على البذور الصحراوية والبذور الحرفش الشوكي. اليوم انا عالشاط، راح نشوف الحرفش، ما شاء الله صاعد، بس بعد ما مورد، يعني بعد ما مورد. خلينا نشوف، استوني قاعد استطلع الحرفش الشوكي لين بعد ما مورد ورد كبير. نشوف ممكن اكو كم وحده مثلا ناخذ الحسون، نستفتح اليوم ان شاء الله. محبة لصفوة أوليائي. ذاكرة لسوابغ آلاء. هاي جلسات العشط، جلسات عربية، تجي عوائل هنا. تعرفون انتم ذني يتأجرن بهن جلسات عربية وجلسات ترفيهية يعني. والله صارت البنيان هواي، يعني صارت هاي القيعان هواي قاموا يسوون جلسات ترفيهية. تعرفون انتم بعد عالشط كورنيش. اللهم قلوب المخبتين إليك. طق الزرع كله بدا يطيق. وعلى من قاصدين إليك واضحا. نشوف محمد هنا لحظة. أبناء الأعزاء، اليوم أنا عالشاط وشفت هاي، شوفوا هذا الحرفش صحول الكسوب هذا، شوفوا بعده تمام، يعني وردته صغيرة بعده، خليه فد شهر على ما بيضا ذن الحساسين ناخذ له الحرفش، يعني مثل هذا الحرفش، شوفوا هاي الحرفش هذا، وهذا بعده ما صاير، ناخذ من عنده من الورق على مود شوي يطعم الطير الحسون والكناري. يا الله، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، شوفوا الوز، نقرب لكم اياه شويه بركة الله. يابا والله وز ما شاء الله، واي يا سبحان الله. هذا هنا نازل قدامنا عالم، وهنا ناس. شوف الوز، ويلي ما شاء الله. ذاك جوقه، ذيك جوقه مال وز هناك ذاك الصوب ذيك الجهه. هذا شط الكوفه شبابنا الاعزاء، هذا الشط مال الكوفه اللي انت تشوفه شنو ظهريه، لو هاي بنص الشط السوداء حاط، وذاك على الجزرة ذيك الجهة اكو شي بصف القصب هيك ترابات طلعات. انا شوف هذا ما جاي اشوف انا عندنا، ها ذاك شوفوا على الجزرة هيك اكو ترابات، يعني هذا لا تقعد له والله وز، هذا وز، هذا الاسود، الوز الاسود. دجاج ماي خضيري ابو بسيله هذا موجود هنا، يعني ايش عجب ربعنا تمام صيدي والله ما ادري. شوف هاي. هاي السوداء ذني غاطات، ذني شنو اقول لكم عليهن. شوفوا، اي هاي اللحاف، ذني اي من القصب، ذني السود. هذا وز يعني حجم كبير. هاي خضريه، والله خضريه، مو هذا وز، وز وز. شوف شوف شوف، طارت هاي، كبيرة هاي، مو دجاج ماي. لا بالله اسود هذا الوز. هذا اكثر جماعة مارتن ذني هنا. شوفون هاي طارت الثانية، هاي طارت الثالثة. شوف شوف، يروح عن القصب اللي يبدل على مود لا يشوفون. شوف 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 شوف، ما شاء الله ما شاء الله، والله هذا خضيري. لا بالله بيجي بالكعد ونصيد. ها؟ شوف ذيك الجهة متروسة ترس هذا. ايه شوف اللي ان شاء الله ان شاء الله، ما شاء ما شاء الله ما شاء الله. هذا حرفش. ها بس هاي السنة مو كلش قوي، يعني مو كلش قوي. شوف شلون نحصل من عده. هذا شوفه، جيت اتفقده وجراوي المتابعين على هذا الحرف. شوفه هذا، تدري ابو السيارة يجي من يسحقه. هذا شلونك حبي؟ والك من يجي يسحقه ماكو، هاي من يدوف النار ماكو، يدوس على قلبي. لان كل سنة عود اخذ من عندهم. عندك كبار. هاي طلعت القاع السجاد راح يفتر لي منك. هاي القاع طلعت السجاد وانا ما ادري بيها. هذا الكسوف والله لا قصة، هذا ازعل وياه. هذا حرفش جبت لي عليه لقيه اترس اترس. اليوم انا متونس سكت. شوف ها، شوفوا هذا الحرفش، صلى على محمد وآل محمد. هذا الحرفش العادي مالتنا، خوش. هذا وهذا بعد ما طالع. شوف هذا كنا مال عقاريق، يقول ظهر مال عقروب. شوفوا والورقة ايش كبرها ما شاء الله. وهذا قصيل عنده يعني شعير وبرسيم، اخذ من عندهم منه شوية ما شاء الله. شوف القصيل ايش كثرة، وهذا برسيم موجد خابطي، يعني عرفون انتم البرسيم يصير بيه مي واي، والعضد مالته كبير. شوف العضد مالته، هذا ياخذوه للحواوين عندهم حلال. فاحنا شو نسوي؟ نشلع هذا الشعير البذور، كيف عليه الحسون الطيور البقية، نوع من البذور، وناخذ الحرف نلمه. خلينا نبلش شباب. شوفوا هذا كله، شوفوا هذا كله حرف. شوفوا مستفحل، يعني شوف الوريد انا ملاته وبي نمل، يعني بي هذا احنا نصيح له برغوث، يصير هم ذولا يرشوا له دواء ويقتلوه، بس احنا ذني يعني نطول اكو مشلب هذا اخضر، يعني ما له دواء، فمن ناخذ للطيور معليش، يعني اكو دواء يضربوه سم، اذا تشوفه بيه سم وهذا ميت عليه يابس، يعني مرشوش دواء لا تاخذه، هذا المشكلة. شوف هذا خلينا نشلع من عده. احنا نتواصل على طول وياكم شباب، يعني خلوكم ويانا اول باول، لان يعني هذا موسم التكاثر مال الحسون والكناري. هذا الجرجير نفس الجرجير هو نوعيته هذا. بس اكو بذور عالية اخذ من البذور مالتها من تطلع هواي. بس انا ناصب على ذنيك استبعدها، ناصب على وزات. روح. خلينا نروح للمحمية. ها سجاد صار ساعة حاكي منه ما يسمعني، وهذا مشغل الحاشوشة. مشغل الحاشوشة. شوف هاي اسمع البطوط هنا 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 بهالقصبة، هنا بهالقصبة. يابا والله بطوط هذا شو وقت يكبر الحرفش يابا. شوف شلون طبعا، بس بعد هذا يعلى ويصير لك. شوف شلون كبرها، الحسون يوقف بنصها. شوف قد بيها سله، اشبع سله من وراها. انا هاي دشش دشش. وهذا الخباز يعني اجيب من عنده شوي. هذا الخباز الهن ما احط هواي من عنده بذور، الا القى بذور من عنده اخذ من عنده شوي، مو هواي. خلينا نروح للمحمية ندير ذني اللي اخذناهن منه الهن ريوق صباحي الهن. هذا قصيل ذنيك الصفر، الوردات الصفر. هذا فجل الوردات ذني الصفر، هذا فجل. يلا شباب نروح للمحمية. جينا للمحمية ان شاء الله راح نجيب ذني بدور. هاي الوردة أهم شيء. هاي الوردة ليش؟ لأنه الوردة هاي كيف عليها الحسون، هاي تصير هاي هذا مال الشوك الحسون. فاحنا نجيب من عنده يلقط من عنده ينقط. هذا بي مادة بيضة هيك شيء معالج للكبد هو هذا. شوف شلون مادة بيضة بيها هي، يعني الحرفش هذا كل المادة يعني شلون الابيض لونه مو مائي مائي يعني مثل المي، لا مادة. انا نجيب ناكد الراهن خليه يوقع اللي زايد يوقع كله، لان ينطم جو وما يستفاد من عنده. فانا نجيب هذا لهنا ونقول لكم شبابنا مع السلامة، واستمتعوا مع المقطع، ولا تنسون الاشتراك بالقناة، وسوونا لايكات، اهم شيء لايكات للقناة على مود تستفادون من القناة ومعلومات ان شاء الله جاية عن الحسون والكناري والموزمبيقي. وان شاء الله خير، موسم خير للجميع ان شاء الله، ومع السلامة شبابنا الاعزاء. ومع